فاتقين الله وأقمنا الصلاة والتزمنا الحشمة والحياء واحذرنا التزين بما حرم الله. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، ما أجمل الطاعة بعد الطاعة، فصوموا 6 من شوال شكرا لله وتزودا من الخير. قال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. رواه الإمام مسلم. اللهم أيها المسلمون افرحوا بعيدكم في حدود ما أحل الله، في حدود ما أحل الله لكم. ومن صام من المحارم كل دهره كانت له أعياد في الأرض وأعياد في السماء. تقبل الله طاعاتكم ورضي عنكم وأرضاكم وحقق في الخير مناكم وأسعدكم ولا أشقاكم. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجمع كلمة المسلمين ووحد صفوفهم واهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم ول عليهم خيارهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده إلى ما تحب وترضاه إنك على كل شيء قدير. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تعينهم على الخير واجمع بهم كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين في كل مكان. اللهم انصر جنودنا المرابطين على حدود بلادنا. اللهم احفظهم بحفظك التام واحرسهم بعينك التي لا تنام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين واقض الدين عن المدينين واشرح صدورنا ويسر أمورنا واجعلنا اللهم من المقبولين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.